رأيت أنه أعطى من شاركت البث، رأيت أنه أعطى. من اللي أعطى يا أختي؟ أعطي أعطي. مين لأختي. اللي أعطاها؟ لأختي 3 أساور من ذهب، وأنا أخذت واحدة كانت أجملهم أحجار صغيرة ومعلقة سلسلتين لبستهم في يدي اليسرى. أنا مطلقة 28 سنة، وأختي متزوجة حامل بولد، ولديها وبنتين ولد وبنتين، وأنت مطلقة ها؟ طيب الحين هي حامل، فطبيعي هي الأساور اللي جاتها هي زيادة في الرزق وفي السلطة، يعني في المكانة في المجتمع. أما بالنسبة لك أنت إنك أخذت إسوارة واحدة وأنت مطلقة، فهو أمر من أمور الدنيا يأتيك خيرا فيه. يعني ممكن يكون إما زواج ما تقدر تبحثي عن عمل، إذا تبحثي عن عمل يكون العمل. أما إذا أنت كنت تنتظري مثلا ابن الحلال أو الشخص اللي هو يسعدك في حياتك، فأتوقع بأنك يتقدم لك قريبا، خصوصا بأن عمرك مناسب 28 سنة، يعني ما شاء الله لسه قدامك فرصة للزواج مرة أخرى.